عم بتابع تقدم بمنطقة الشعار، وهي الشباب الأشاوس موجودين. شريف السيارة، لاحظوا معنا السيارات. هلا هلا بتطلع كله لك الله، بس خلينا نطلع مشان يشوفوا المكان. هاي السيارة هي ألمانية مرسيدس، موجودة، كانت التنظيمات الإرهابية المسلحة تقوم بتفخيخها وتجهيزها من أجل تفجيرها. طبعا بالإضافة رح نمشي للعربة المفخخة اللي قام أشاوس الهندسة التابعين لنمور الجيش والقوات المسلحة. هذه المفخخة موجودة. و شباب شباب بس خلينا روقوا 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 إبراهيم. مثل ما عم تشوفوا هالعربة المفخخة اللي المسلحين قاموا بتفخيخها، وطبعا أشاوس الهندسة قاموا بتفكيكها بالكامل. شو في عندك عبوات جرر؟ ها؟ رابطينها بجرر؟ طبعا أشاوس الهندسة كلها قاموا بتفكيكها. نعم نعم. مواد TNT شديدة الانفجار. وهذه الأجهزة الوصل اللي واصلين فيها والكاميرات كل شيء، ومع ذلك ما عم نلحق تصوير. تحياتي لكم من قلب الشعار هنا حلب، هنا نمور الجيش والقوات المسلحة، وهي الشباب الأبطال. الله حيو. نفديك يا بشار بالروح بالدم، نفديك يا سوريا بالروح بالدم، نفديك يا سوريا.